مافيا كوستا ودفاعه الشرس على الراب اللي وصل لحد تهديد محمد الجبالي. rappeur كوستا غير من الجبالي على خاطر وصل وهو لا. الفنان دالي بن جمعة تفاعل على فيسبوك بعد كلام كوستا و partage أغنية freestyle عنوانها كوستا تعرض لي في الدورة. ال polémique كانت واضحة على الفيسبوك وتويتر. الليلة ال rappeur المتمرد كوستا يشتم ويهدد الجبالي بالقتل قدام الناس الكل، ومايا تلقاله في الحجج وتعبر على مساندتها واحترامها لمريض نفساني على حد تعبيره. الكل اخلاق عالية، الناس الكل ولات مراجع. كوستا هكايا تربى، كلام نقولو ما نتراجع. من الاخر برا كوستا مازال هنا، كنا نلقى نطيشكم في حوض معبي بيرانا. زيتوا في الثورة سرقة ونهبة، وين اخلاقكم؟ تصفيق في القبة، التاريخ ما ينساش نفاقكم. انتوما اللي صنعتوا من الزين اكبر دكتاتور، وتوا تحبوا تردوا كوستا psychopathe مهبول. تشوف عوارك شي يهمك في عوار الناس، سيب قلوبكم شريرة متغطية بالحاف القلب الطيب. كلكم طماعة سرقتوا كي جاتكم الفرصة، جايكم من نهار وصباعكم يجي تحت الزرصة. تشكونك انت يا مسخ تحكي على اخلاقي؟ من هاك العام قلت لكم فوق المجتمع الراقي. مليون 2 10 12 ما على بالي، كي نقول خو ما نرجعهاش لتالي. نكت العباد الكل والناس الكل عليا يدوروا، ما على باليش كيما تربيت لي عندي نقولوا، ما على بالي بالناس اللي تشكك في اخلاقي. من هاك العام قلت لكم فوق المجتمع الراقي. نكت العباد الكل والناس الكل عليا يدوروا، ما على باليش كيما تربيت لي عندي نقولوا، ما على بالي بالناس اللي تشكك في اخلاقي. من هاك العام قلت لكم فوق المجتمع الراقي. الاخلاق الصح هو انك ما تتنزلش مهما كان الضغط عليك، ديما تقدم ما توخرش. الاخلاق انك تتواضع كي تبدا مع ناس متواضعة، وتكون غدارة مع اللي حليب الغدرة رابعة. انت تربيت خويا وانا تربيت خويا، تربيتي وتربيتك ما يتقارنوش الجملة خويا. كل يوم نكرهها ونتأكد لي هي فاجرة، كان جيت حساد راني حسدت الناس المهاجرة. كيفاش تستنى من خريطة تتشبه للحبلة، عطية ظهرها للقبلة عايشة فيها الكبلة. اختو منعوتة ولاهي بكوستا كيفاش يحكي، شدوا في سب الشعب خوهاني سبيته واحكي. لي ما عجبوش كلامي الباب يخرج بغلة تفضل، اخلاقي نفرقهم على العالم وما زلت مفضل. اضحك يا باشا وضمارك اللي عندك اصرفوا، لا يسخر قوم من قوم والباقي تعرفوا. نكت العباد الكل والناس الكل عليا يدوروا، ما على باليش كيما تربيت لي عندي نقولوا، ما على بالي بالناس اللي تشكك في اخلاقي. من هاك العام قلت لكم فوق المجتمع الراقي. نكت العباد الكل والناس الكل عليا يدوروا، ما على باليش كيما تربيت لي عندي نقولوا، ما على بالي بالناس اللي تشكك في اخلاقي. من هاك العام قلت لكم فوق المجتمع الراقي. وخلوني في حالي، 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 وخلوني في حالي. Did you go nigga? I'm a monster, ex motherfucking monster. Did you go? Big kiss for my brothers, for my sisters, for my homies, fuck my enemies. Costa واقف.